سلام سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكون على خير وبخير واموركم طيبة. ومرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون معكم مباشرة معكم من بيم، نشوفوا les soldes والتخفيضات نتاع يوم الثلاثاء. وبغيت عافاكم قبل ما نبداو الفيديو، بغيت كامل اللي كيشوف هذا الفيديو عافاكم بغيتكم ترحموا على خوتنا وحبابنا اللي ماتوا في فاجعة ديال اسفي، ندعيو لهم بالرحمة والمغفرة والله يصبر عائلاتهم ويرزقهم يا ربي الصبر والسلوان. ونبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. بالنسبة لهاد الشبيكات هادو كيجيو على هاد الشكل، كيجيو جوج، كاينه الصغيرة وكاينه حتى الكبيرة ديالها. كيجيو جوج شبيكات، كاين في هاد اللوين هذا في هاد ال marron، وكاين حتى هاد اللوين هذا الباج ديالهم. صراحة زوينين، الثمن ديالهم صراحة مناسب، كيبقى الثمن ديالهم جوج بيهم 99 درهم، 100 درهم جوج بيهم. وكاين حتى هاد الشبيكات هادو ديال الحديد حتى هما ديال ال dessert، حتى هي كتجي على هاد الشكل هذا، والثمن ديالها حتى هي كيبقى 99 درهم، يعني هي 100 درهم. وكاين حتى هاد ال pack هذا ديال الكيسان ديال الماء، كيجي على هاد الشكل، كويسات ديال الماء كبارين شوية. pack فيه 6 ديال الكيسان، الثمن ديالو كيبقى ب 25 درهم. وكاين حتى هاد الفراقات هادو كيجيو على هاد الشكل هذا، 3 ديال الفراقات نتاع الزاج، والسيبورات التحتانيه ديالهم كتبقى ديال الخشب. الثمن ديالهم جد مناسب، كيبقى الثمن ديالهم 25 درهم. الا وصلتوا لهنا ما تنساوش تدعمونا باللايكات ديالكم وديروا متابعه على القناة وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. وبالنسبة لهاد البلاطويات هادو حتى هما كيجيو على هاد الشكل هذا، كاين فيه ملوينات الصراحة، كاين داك الباج وكاين حتى هاد الزريق هذا، والثمن ديالهم كيبقى الواحد كيبقى 13 درهم. وكاين حتى هاد les moules هادو، les moules ديال الفران، كيجيو 4 فرديين، كيجيو على هاد الشكل صغيورين مجموعين، حتى هما الباكيه فيها 4، الثمن ديالها كيبقى ب20 درهم. وبالنسبة لهاد الفراقات هادو حتى هما كيجيو بحال اللي شاركت معكم في الاول، غير هادو كتبقى السيبوره ديالهم الحديد عندهم اليديدات ديالهم، والثمن ديالهم كيبقى 3 بهم 70 درهم. وكاين حتى هاد الطبق هذا ديال الفرن حتى هو نتاع الكراطان، حتى هو كيجي على هاد الشكل هذا، ما كبير ما صغير، صراحة moyen، حتى هو الثمن ديالو كيبقى ب 35 درهم. وبالنسبة لهاد les bols هادو ديال الودع كيجيو على جوج شكيلات، كاين في هاد الشكل هذا وكاين حتى هو في شكل اخر، كبارين صراحة، والثمن ديالهم كيبقى ب 55 درهم. ها هو الثمن كما كتشوفوا. وكاين حتى هاد المنظمات هادو كيجيو على هاد الشكل هذا، منظمات ديال القطنيه ولا ديال les pâtes، انتي واللي بغيتي كتنظمي. كاين pack كيجي فيه 6 ديال المنظمات والثمن ديالو كيبقى ب 90 درهم. وكاين حتى هاد منظم الاواني هذا حتى هو كيجي على هاد الشكل هذا، والثمن ديالو كيبقى ب 23 درهم. وهذه بالنسبة للناس اللي كيوجدوا التحضيرات ديال رمضان ان شاء الله، كاين هاد ال pack هذا ديال السوبيره ديال الحريره، كيجيو معاه 6 زليفات ديالو و6 ديال الطبيصلات حتى هما ديالو. سوبيره صراحة كبيرة، والثمن ديالها كيبقى 170 درهم، pack كله كيبقى ب 170 درهم. وكاين حتى هاد الجلبات هادو اللي الثوب ديالهم صراحة سخون وزوين، اللي بغيت الله في الام ديالو في هاد البرد كيجيو في هاد اللوين هاد ال gris اللي لكم الاول. كاين حتى هاد الزيتي هذا فيهم الصراحة اللوينات وفيهم الشكيلات وفيهم حتى les tailles. بالنسبة les tailles راه كاين les tailles ديالهم، والثمن ديالهم كيبقى ب 150 درهم. وبالنسبة لهاد الشبيكات هادو كيجيو على هاد الشكل هذا، كاين فيها اللوينات، كاين ديك الكحل اللي وريتكم، كاين ال gris، كاين الزيتي، الثمن ديالها كيبقى 23 درهم. وكاين حتى هاد الفرماج هذا ديال La Vache qui rit، فيه 8 ديال القطع، دايرين فيه solde، كان 12 درهم ونص ردوه 8 دراهم ونص. وكاين حتى هاد النوع هذا ديال الفرماج حجم عائلي داك الذهب الابيض، فيه 64 قطعه، الثمن ديالو كيبقى ب 50 درهم. صراحة الثمن جد مناسب دايرين فيه. وبالنسبة لهاد الياغورت هذا حتى هو دايرين فيه تخفيض، كان الثمن ديالو 2 دراهم ونص وردوه دابا درهم ونص. وكاين حتى هاد ال pack هذا ديال الزبدة فيه 3 ديال البواطات، بحال اللي كتدي 3 بثمن 2، 3 BM الثمن ديالهم كيبقى 16 درهم ونص. وبالنسبة لهاد المرتديلا هذا حتى هو فيه عرض خاص، كتدي بجوج BM، حتى هما دايرين فيهم promotion، كان ب25 درهم ونص، ردو دابا 18 درهم. وكاين حتى هاد ال gel douche هذا اللي كان دار صراحة في واحد الوقيته ضجه، صراحة انا عمري ما استعملته. كيجي فيه 3 ديال الشكيلات، الثمن ديالو كيبقى جد مناسب، كيبقى ب20 درهم وحجم عائلي. وكاين solde حتى في هاد الفوطه الصحية هذه اللي كتجي على هاد الشكل هذا، فيها 30 حبه والثمن ديالها كيبقى ب23 درهم. وبالنسبة لهاد الشوكولا تاع la marque ميلكا حتى هي كتجي على هاد الشكل ديال القلب، والثمن ديالها كيبقى ب63 درهم. وكاين حتى هاد القوطي هذا تاع مطيشه ديال la sauce، حتى هو كيجي على هاد الشكل هذا، الحجم كبير، الثمن ديالو كيبقى ب22 درهم. وكاين حتى هاد les pâtes هذا حتى هما دايرين فيه تخفيض، فيها كيجي فيها كيلو، كاين فيها الشكيلات، الثمن ديالها كيبقى ب4 دراهم ونص كما كتشوفوا. وبالنسبة لهذا المنظف المنزلي تاع la marque ديستو كيجي فيه 5 لتر والثمن ديالو كيبقى ب20 درهم. وكاين حتى هاد papier toilette تاع la marque ياس كيجي فيه 18، كيجي فيه عفوا 12 قطعه، الثمن ديالو كيبقى ب18 درهم. وكاين حتى هاد ال produit نتاع اسبيروكس، الصراحة هذا غزال، انا ما كيخطرنيش من الدار الصراحة، كتلقى عليه واحد النتيجة اللي جد جد رائعة، الثمن ديالو كيبقى ب23 درهم. وكاين تخفيض حتى في هذا الدقيق الابيض بالحجم كبير، فيه 25 كيلو، الثمن ديالو كان قبل ب85 درهم ودابا ردوه عفوا 80 درهم. وبالنسبة لهاد المرتديلا كيجيو على هاد الشكل هذا، فيهم جوج شكال، كاين واحد ديال la dinde والثاني كيجي على اخر على بالنكهه ديال الاعشاب، الثمن ديالو قبل كان ب14 درهم ونص ودابا ردوه 10 درهم ونص. واكثر حاجة الصراحة عجبتني في العروض ديال اليوم هي هاد الخزانة نتاع الملابس اللي كتشوفوا، الصراحة من الحجم الكبير، وفيها العبارات هنا كما كتشوفوا هما العبارات نتاع الطول والعرض ديالها، والثمن ديالها مناسب، الثمن ديالها كيبقى ب219 درهم. وكاين حتى هاد المنظمات هادو صراحة عجبني الشكل اللي دايرين فيهم، كتجي pack فيها 4 منهم، الثمن ديالهم كيبقى كاملين ب100 درهم. كاين حتى هاد ال pack هذا كيجي على جوج اشكال تاع هاد الخل المنظف الغني عن التعريف، صراحة حتى هو النتيجة ديالو جد جد رائعة، كيبقاو بجوج بهم 13 درهم ونص. وبالنسبة نتاع المسحوق نتاع ملتي باور نتاع anti-tache اللي مجربو قبل، شاركته معكم باش اللي مجربو قبل ينصحنا به واش مزيان ولا لا، الثمن ديالو كيبقى ب40 درهم. وبالنسبة لهذا المعطر الغرف اول مرة كيجيبوه الصراحة بيه، فيه واحد الرويحه نتاع الزهر صراحة غزاله بزاف، الثمن ديالو كيبقى ب20 درهم. وكاين حتى هاد المنظفات نتاع ديستو باور، كاين هاد الزرق هذا وكاين حتى الصفر فيه، والصراحة النتيجة ديالهم مضمونه 100%، الصراحة غزالين كينفعوا بزاف. وكاين حتى هذا ديال الزاج حتى هو نفس la marque، صراحة هذا انا ما مجرباش، اللي مجربو يقولنا في les commentaires واش النتيجة ديالو زوينة ولا لا. الثمن ديالو كيبقى ب10 دراهم هذا تاع الزاج.